شوف، باش نحكي من الاخر وعلى الاخر، واللي مش عاجبه يعمل اللي يحب هو. من كثرة النشالة في البلاد وكثرة السراق والبراكاجات الا من قلة الرجال. قلة الرجال في البلاد، يرى سرقة، braquage، يرى واحد لاصق طفلة يتحرش بها، اخت راسي واضرب. والله العظيم راهو شيء اسف. انسان سبحان الله، طفله تقرا étudiante ولا طفل صغير ولا عنده تليفون ينحيهوله، ما هوش هو جابه، هو يقرا على روحه ولا مازال صغير، معناتها فما شكون دفع وتعب ودفع بالعرق هذاك، ما شريش بالفلوس التليفون هذاك. ولا واحد يخدم دهان ولا شنية، ربي يعلم بحاله، بريحه الديليون و l'essence ومطلع ومرماجي باش ياخذ التفتوفه نتاعو، يجي واحد في الكار ينشلها. معناتها السيد هذاك وقت الفجر يقوم ولا وقتاش يمشي يخدم، يبدا يديه بالواحد وعارفه يهنتلو، وما عندوش حق سيجار ولا عندوش حق كسكروت ولا ما عندوش حق قهوة باش يخدم يكمل الشهر هذاك. واحد في نفس الوقت في نفس ذات اللحظه، قال المصري، راقد، يقوم الاربعة متاع العشية يتقرع، يضرب حربوشه، يعمل درشنيه، يهز بوسعاده. وتحية لوزارة الداخلية والامن التونسي يرحم والديكم. تتعدى في الاسواق نصبه في نصبه، تلقى بوسعاده ب 8000 وب 7000 فرنك يتباع البوسعاده، وبعد يقول لك سلاح ابيض بدون رخصه. انا بدون رخص؟ انت تستنى في حامل السلاح وبيع السلاح بدون رخص. نصبه، راك تمشي في نصبه تلقى بوسعاده يبيعوا فيه ب 8000 في متناول يد افقر فقير في تونس يشريها البوسعاده. معناتها كيفاش شدوا؟ انتم فسروا لي، انا راني نقول لكم ديما ولكم سديد النظر، فسروا لي. الفروخ مفسدة ويحاربش ما يعرف حتى شيء. والله العظيم شفت انت ساعة كي هو ينشل التليفون وتقول ويش هنا، يخليه ويهرب، هو بيدو خايف جبان. العباد تتفرج ولات عادية، هاك نشل هذاك ريتو غزل غزل غزل، هاك حط في يده في مكتوب ايه. وانت ايش تعمل؟ انت ايش تعمل؟ يجي طفله يبركيها قدام، وانت ايش تعمل؟ ليه يا خويا السبالي تحته الحديد، انا تحته الحديد والله خايف لا ينجم يعمل شيء بالحديد. الصح يوصلنا لمرحلة انه ومن بعد هو كان تصير له حكاية ولا المرت ولا واحد في وسط البلاد. تونس ما فيهاش رجال يشوفوا فيها في وسط البلاد، في وسط البلاد تتسرق في النهار قدام العباد في مترو مسكر، العباد تقول تغزر لك، واحد بركة اقوى من 1000. وين ماشيين؟ وين؟ راه شفت فينا هذايا وتقوم فينا الشعر هذايا، ما عادش فما تلقاهم المظاهر هذوم. اما الله غالب يا صديقي، احنا الرجال كان بالشلاغم وانتهى الموضوع، ولكم سديد النظر.